السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله باذن الله غنقدم معكم كريمه ديال الحامض سهله واقتصاديه. بقاو مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير كنحتاج 4 ديال البيضات، كنحتاج 150 غرام ديال السكر سنيده، 4 ديال الحامضات اللي يكونوا معصورين والقشور ديالهم يكونوا محكوكين كما تتشوفوا. انا راه قشرة الحامض محكوك، عندي زليفه صغيره ديال الماء، وعندي نشا ذره او مايزين، وملعقه كبيره ديال الزبده. في كاسرونه كندير الماء وكندير داك القشور ديال الحامض وكنحطهم فوق من النار حتى كيغلي ليا مزيان هاد الماء مع هاد الحامض. صافي من بعد ملي كنحطها فوق النار حتى كتغلي مزيان عاد باش كنصفيها من هذاك القشور نتاع الحامض، وعاد كنزيد ليها السكر السنيده، وكنزيد ليها العصير ديال الحامض اللي كنكونوا عصرناه من قبل كما تشوفوا معايا على هذا الشكل هذا. صافي هنا غادي نردو يغلى ليا عاوتاني مزيان حتى كينسجم ليا الكل. كنحرك هنايا وعاد تنعاود نحطو فوق النار باش يغلى ليا، وعاد نكمل المراحل الثانيه. بالنسبه لهم ديال الحامض فهي اختياريه، داكشي باش ما ذكرتهاش لكم في الاول مع المقادير. ليس شرط انكم ديروها، فقط مادام نتوما دايرين الحامض فدجا فالنكهه معززه، ما كاينلاش نزيدهم. انا بغيت نزيدها وصافي. صافي هنا من بعد ما درتها في البوطه ندوز تندير البيض في اناء اخر، 4 ديال البيضات، وكندير عليهم هذاك النشا وكنبقى تنحرك فيهم حتى كينسجموا ليا تماما. مزيان هاد المرحله هذيك النشا ديالكم تنسجم ليكم مع البيض. هنايا تندير 4 المعالق، انا درت تقريبا 3.5، ولكن اللي عمرها بحالي انا فغير 3.5 راها كافيه. اللي ما عمرش المعلقه 4 ديال المعالق باش تجيكم ثقيله، حيت حنا حاجتنا فيها تكون ثقيله باش ملي نبغيو نزوقوا بها اي حاجه تشد لينا ما تبقاش جاريه. صافي هنا كنبدا كنخلط مزيان هذاك النشا. اسمحوا لي هنا راكم تعرفوا النشا كطير دغيا. صافي نبدا كنحرك فيها مزيان حتى كينسجم ليا الكل، وفي نفس الوقت هذاك تيبقى تيغلي لكم هذاك السوائل اللي درنا قبيله راهما تيغلاو لينا في نفس الوقت، باش نساليو من الانسجام ديال هاد البيض مع النشا فيكون عندنا جايز كريم عفوا داك السوائل. صافي من بعد كناخذوا هذاك السائل من بعد ما غلى ليا وكنزيدو بشويه على الخليط ديال البيض مع النشا. بالنسبه للسوائل راكم عارفين كاين غير الماء والسكر، وعندي كريم عندي عصير نتاع الحامض. صافي كنبقى كنحرك بشويه وتنكب غير بشويه كما تشوفوا، لسبب واحد باش البيض ديالنا ما يطيبش لينا في هذاك السخونيه ديال السوائل اللي غليناهم. هاد المرحله مهمه انتبهوا ليها وردوا ليها البال. صافي تنبقى غادا بشويه وانا كنخلط، وفي الاخير كنرد كل شيء في اناء واحد وكنطيبهم حتى كيعقد ليا الخليط كما تشوفوا معايا. هنايا انا درت غير نص كميه ونعاود دابا نرد نص الكميه، وكنتاكد ان ما بقاتش عندي حبيبات ديال النشا. انا كنكون كنحرك مزيان باش ما تبقاش ليا الحبيبات نتاع النشا. هنايا بديك السخونيه هو بدا تيتقال ليا، ولكن ما كافيش هادشي، مازال غادي نحطو فوق النار. صافي ها هو من بعد ما وجد ليا وحيدتهم فوق النار غادي نزيد ليه هذوك الطريف ديال الزبده. ماشي ضروري معلقه كبيره، ممكن ديروا طريف الزبده لان الزبده كتخليه املس
وكتخليه يعني رطب وما تيكونش لينا واحد القشره. من بعد كناخذ السلوفان او بابي كويسون وكنغطيه الا كنتو محتاجينه. غطيوه ولامسوا هذاك البابي كويسون على الكريم ديالكم باش ما تكونش واحد القشره. صافي ها هو دابا ولا عندي جاهز. دابا عندي ولا جاهز صافي. ها هو من بعد ما وجد ليا الكريم ديالي غادي نديرو في الثلاجه. شفتو تيجي لامع وتيجي يعني القوام ديالو ثقيل. انا هنايا غادي ندير ليه السلوفان وغادي نخشيه في الثلاجه. فوقت ما احتاجيته انا غادي نستعملو. حركوه غير مزيان واخا يكون جمد ليكم حركوه مزيان تيولي املس. وهذا الفيديو وصلنا للنهايه ديالو. بسلام عليكم.